على بالك هذا واش معناه؟ معناه هذا les espaces الناس اللي تقعد في البلاد qu'est-ce qui دوك كاين جا عالي. Oui. الصاد تاعك قال كيما مثلا تاع قسنطينه ولا تاع وهران à la rigueur. درك هذا اللي هنا راك دايرة من هنا وقلتها من la dernière fois. كي تقول لي قضية واش راح تدير؟ كيما partout dans le monde راه les bancs تاع les joueurs sinon vous allez supprimer كاع الشيء هذا. روح اقعد اذا قدرت تخرج من شيء ولا الثمن. كنا نعاودوا في نفس الهضرة اللي قلناها صافي كورونا كتر.